ش ها. ايوه، اخيرا انا ما متأخرة. خليني اروح، اليوم عندي امتحانات، مستعدة على الغش. ماما ماما ماما. ها حبيبتي. لا، حروح ابدل ملابسي واروح المدرسة. okay حبيبتي، yes. ها ها هاي. يلا خليني ابدل ملابسي ومستعدة على الغش. هسه ما تدري بيني يا ماما لح اغش اني. هاي، خليني اروح اتغريق. يلا، هاي، ما تدري بيني لح اغش. يلا خليني اخذ جنطتي قبل قبل. ها هاي، خليني اشوف صديقتي بتانيتني. hello صديقتي زهراء. هلا حبيبتي، امشي يلا خل نروح المدرسة. اقولك اقولك اقولك. ها ها، شنو؟ انتي مستعدة على الغش؟ ايه، اليوم حافظة انتي؟ هي يا حافظة، اليوم كل شي ما حافظة. اويلي، اقولك انتي مسوية؟ انا انتي مسوية ورقة؟ لا حبيبتي، انا ما مسوية ورقة. زين، انا راح اغش بالورقة هاي جبتها، لا حطيتك اياها تغشين بيها. شكرا حبيبتي. زين، انتي ليش بيمن تغشين لعد انتي؟ اني اغش بالورقة اللي الثانية اللي انا حسويها. okay حبيبتي، يلا okay، امشي يلا امشي، احنا مستعدين على الغش مو؟ اي اي. يلا حبيبتي، bye bye، يلا روحي قعدي. اوف، انا مستعدة على الغش، مستعدة. هسه خلينا اروح اتمشى شوية بال خلينا اروح الحمامات شوية. يلا هسه جا المدرس لو بعده؟ مستعدة على الغش. ما يدري بي اني غاشة. هاي، يلا هذا وين اجى المدرس. هاي، اوه، يلا يلا، اعطيني الورقة، اعطيني الورقة، اعطيك الورقة. اي، اعطيني اياها بسرعة بسرعة. okay، شكرا حبيبتي على الورقة. اي والله تسلمين. يلا خليني اغش اغش. هاي، يلا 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 يلا، خل اغش خل اغش. زهرة هم جاي تغش وياي. هاي، خل اغش خل اغش. يلا يلا، مثل ما انا جاي احكي وياكم، هسه تجيبون الدرس لازم تاخذون، اذا اللي يغش لازم حاوله ما غش، هذا اوديه للمديرة اللي يغش، ماشي؟ اي اي اي، نعم استاذ. يلا اعطوني اوراقكم. okay. هسه ممتاز، اعطيتوني الاوراق مالاتكم، وهسه بعدين راح اصحح لكم اللي كتبتوه، ماشي؟ نعم استاذ. okay. ما يدري بيا انا غاشة. والله ما يدري بيا. زهراء، يلا حبيبتي زهراء، زهراء. ايه زهراء، يلا غمزت لها. هسه المهم يلا تعال لينا سيف ناجحة، صفقولها. علي ماهر صفقولها ناجح. سارة ضيف صفقولها ناجحة. جنات علي صفقولها ناجحة. ليلى سيف. ما ناجحة، صفر. ايان، لا ناهر، صفقوله. ميمي سالم، ميمي سالم تعالي ليك. نعم استاذ. ها انتي اصلا كسولة، شلون هيجي حفظتي؟ استاذ انا ناجحة ترى، اصلا انا قارية مي. اي قارية مي اني. زين اقول لك اشو انتي حتى ما مبين عليك، شو مبين عليك انتي خايفة. لا استاذ مو هاي نوعيتي يعني. هو تعالي قدام المديرة. ليش استاذ؟ تعالي بس قوليلي انتي صدق هاي مسويته، لو هسه عيدك اللي اياه اللي سويتيه لازم تكتبينه هسه مثل ما كتبتيه صح، هسه تكتبينه مثل ما كتبتيه صح. لا استاذ تراني. بسرعة يلا بسرعة بسرعة. هسه شو اسوي يا الله؟ يلا كتبيه مثل ما كتبتيه صح، هسه تكتبينه مثل ما كتبتيه صح. يلا هسه تكتبينه مثل ما كتبتيه صح، بسرعة يلا. نعم استاذ. يا الله ايش سويت اني؟ شنو هاي؟ وقعت بمصيبة اني، وقعت بمصيبة، وقعت بمصيبة اني. okay يلا خل اكتب. يا الله ايش سويت اني؟ يلا هسه تكتبيها مثل ما كتبتيه صح، يلا بسرعة. يا رب هسه شو اكتب؟ يا الله يا الله يا الله، استغفر الله يا ربي. هاك استاذ. شو تعالي هاي شنو هاي؟ شو ما كاتبته صحيح؟ هاي شو كله غلط؟ معقولة انتي غاشة؟ استاذ والله انا نسيته. نسيتي شنو؟ بسرعة تعالي اوديك الإدارة بسرعة. لا استاذ. امشي يلا بلا حكي زايد، يلا امشي. استاذ عليك الله لا توديني. يلا بسرعة قلت. يلا امشي. يا استاذ عافية لا توديني. ست شوفيها هاي غاشة، ونوبي هاي اللي كتبته كله صح، ونوب بعدين من كتبت الثاني كله غلط. هاي شنو هاي اللي كنتي انتي جاي تغشي؟ ليش تغشين؟ مو حرام الغش؟ لا ست والله انا ما غشيت. فوقعت تحلف بالله. ست والله صدقيني والله انا ما غشيت. يلا كافي تبكين، يلا روحي رجعي صفك مرتي ثانية بعد لا تغشين، ماشي؟ نعم ست، يلا نعم ست. يلا امشي قدامي. سمعيني. نعم استاذ. باكر يجيني ابوك او امك، امك راح تجي، شنو تختارين؟ انا اريد امي راح تجي. okay يلا. نعم استاذ. يا الله هسه شو اقول لامي؟ يا ربي هسه ايش سويت انا؟ ليش غشيت؟ دق الجرس، يلا bye. يلا حبيبتي انتي ليش تبكين؟ يا ربي هسه كشفني المعلم. اي والله يعني شنو هذا المعلم؟ هسه انتي ليش انتي ناجحة؟ انا اخذت 10 من 10، شو انا ما كمشني؟ شو انا غشيت؟ شو ما كمشني؟ شو بس انتي كمشك؟ ما ادري ليش، هو هذا حظي بعد. يلا هسه نمشي امشي امشي يلا، هو هذا حظي بعد، حظي مصخم، شو اسوي؟ يلا هسه من نعمة اللي وكيلك. يلا كافي تبكين، يلا كافي تبكين، تمسحي دموعك، يلا كافي. هسه المعلم كمشني. يا ربي، هسه المعلم كمشني. يلا اوكي، يلا خلنا نلعب رياضة. هسه انا خلصت رياضة، هسه جاني اروح للبيت. يلا خلينا اروح للبيت. اوف يا ربي، هسه شكل لأمي. مو اذا ما اجت لح المعلم لح يطردني من الصف. اني لازم اجيبها وياي. يلا اخيرا رجعت للبيت. خل اقول للأم على الكارثة اللي سويتها. ماما ماما ماما، باكر ترحين وياي المدرسة؟ شنو؟ ليش صاير؟ ماما شوفي، المعلم كمشني لين انا غشيت. شنو؟ وليش هاي ايش تغشين؟ طايح الله حظك. هسه شكل المعلم من اروح شكل له شكل له. والله تعالي اليوم انا اعلمك. لا لا ماما، يما لا تقتليني، تعالي. لحكت لك انا، لحكت لك. ليش هيك تغشين؟ هسه شكل المعلم. ماما مو هو كمشني المعلم، كمشني. كمش المعلم؟ ايه. طيح الله حظك، شيش تغشين؟ اي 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 اي. طيح الله حظك، ليش تغشين؟ ليش ليش؟ مو حرام عليك تغشين؟ هسه شكل المعلم. شوفي، اريد اقول لك شغله. شنو هي الشغله ماما؟ باكر راح يجونك خطابه. شنو؟ خطابه؟ اي باكر راح يجونك خطابه. بس ماما ما اريد اتزوج. تتزوجين وقسما ما عليك. ما اريد اتزوج. ماكو بشاية ولا هاي. يلا ماما ما اريد اتزوج. انا رايحة اللي اطلع برا، والله ما اريد اتزوج. شنو هاي؟ شنو هاي؟ والله ما اريد اتزوج، والله لا راح انتحر. اخ وبس من هاي الفيديو. اذا عجبكم خلوا لايك واشتراك وتفعيل زر الجرس، وبس باي.